السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الخوت، احنا دابا في البحر ديال رينكون، ومعنا هنا السي عبد الاله ومعنا هنا محمد، ولكن لقينا الماء بارد. هاي شي حاجه، ولكن الاجواء رائعة جدا. غادي نخليكم معنا نهار ديال اليوم، تبعوا الفيديو حتى الاخر ان شاء الله وعاد تشوفوا الحويجات زوينين. معنا السي عبد الاله الفلاح ديالنا، وفين هو؟ جانا من واحد البلاصة بعيدة باش يدير معنا واحد التحدي، ولكن التحدي ما كتبش. كنا غندخلوا لواحد الغار جديد وما كتبش. معنا محمد عاود، ها هو كما كتشوفوا معنا. ان شاء الله غادي نصوروا اليوم هنا في البحر ونوريكم البحر كي داير. المهم خليكم معنا وبقاو معنا حتى النهايه، غادي تشوفوا شي حاجة زوينه. Ça va. Ça va. خوان بيبا موجودة. شا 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 شا، لا العظيم الا موجودة. عرفتي كيفاش دالعة هنا كوان بيبا، دالعة كوان بيبا صاحبين هنا. شوف الخوت، شوف شوف شوف، ها هي على راس على الوجه ديال الماء. ها يعني ال playa de رينكول فيها كوان بيبا، يعني موجودة دالعة. وجهة الماء هنا كيف دايرة، شوف شوف. قالت إلا عندها تتعشى بك شي كوابيبا. السلام عليكم. احنا اخويا. غادي نمشيو، عرفتي وين غندخلوا هذا الغرقه، حيت هو علاش كيتقوقيش وما كيبغيش يدخل للماء فيه وكيخاف. بزاف. فهمتي؟ حنا نحاولوا ندخلوا الماء، نشوفوا على الله لا قدرنا. ها هو الخوت. يلا. امشي امشي. طيح يا مصطفى، طيح. والو والو. شنو وقع لك يا مصطفى؟ في الزقاق يا مصطفى، والو هادشي بس الله بليلة. حنا دابا جبرتينا في السوق ديال الرينكول، وعبد الا حلف حتى يدبر شي دلاحه تكون معوطه. قال لك ضروري شي دلاحه، الا ما كانتش الدلاحه ما يدخلش الماء. دابا جينا لهاد السوق ديال الرينكول فوق باش نشوفوا شي دلاحه، بقاو معنا. خلصني فلوس. ها هو اسد الدلاحه. انت شريتيها؟ بارك الله واعرة. جاوزها. ها هو، شتي حلفوا حتى ياكلوا الشوايه. كما كتشوفوا الخوت، جينا الحجر ديال رينكول، ديك الاتجاه ديال الحجر، منظر رائع والماء ذهاب هنا. الماء شوف شوف المياه كيفاش عامله هنايا، المعامل هنا كالذهبه، الماء صافين هنا. والماء صافي في حد هذا، شتي الماء كيعامل، الماء صافي هنا. كتشوفوها الخوت دابا والمرأة يعني هنايا جات. والله الصراحة اللي بغى يجي يعوم يجي هنايا كيدفن لنا. شوف كيف انه ما شوف كيفاش كيدفنوا. شوف، قال له زيد، ما بغاش يزيد، ما تفاهموش. دابا نهار كامل وانا مع هاد المخربقين، هاد الحومه. ها هما موراي كتشوفوهم، ها كيتفاهموا حتى على شي حاجه. جبناهم اليوم وندمنا معاهم، والله الا جبناهم وندمت معاهم. شوف الخوت الطريقة اللي كيفاش كيخرجوا الماء من الونين، يعني هذا التخناق للونينه ديالو. شوف الطريقة اللي كيخرجها منها، كيعمل حجره فوق الحجرة وكيضربها، كيبقى يخرجها. شي عومه. هذاك. غنديرو شي عومه الخوت. حنا ملي جينا في الصباح حنا كنصوروا وكنخروا، بنادم كيعوم وكيستغل العومان، وحنا ما عملنا حتى شي حاجه. دابا ندخلوا مع الشهر نشوفوا نجربوا كيفاش الماء بارد. الخوت انا خايف على شمي يموت لهنايا معاه. هانتوما واش عوام ولا ماشي عوام؟ واجي دا عوام هبط هنايا كيما هبطت انايا. اذا عوام. نسيت صيفطوا بوها معايا وقال لي حرصت على دي وقال لي شي حاجه. من الصباح انا حاضر، دابا ندخل منها. لا بارد اصلا. والله الا الماء بارد اصلا، الماء بارد اصاحبي. امشي، الماء واعر. هاي هاي عبد الله غيموت، عبد الله غيموت. الماء بارد وحامض. لا هود هود كيما هبطت انايا، كيما هبطت انايا. ما نعرف له انا بعدا كنعرف نعوم. عبد الله شفتيني عبد الله؟ ما عمرك ضرب سالتو كيما هودت انايا. ماشي سوق، انا هبطت فيه، انا هبطت فيه، انا هبطت فيه. غرقت الليل. سالطيت تما كيما سالطيت انايا. فندو. بلاتي عبد الله. زيد زيد، هيدا هذا ما تحتو مجوري. خوت هاد سخط الوالدين بغاو يقتلوني. شي والي رجلو تما الفندو والحجر عندي الوغا شي حجر هنا. ولا لا ها سالطي. عوم مشى على بجاد الماء. اذا وقع شي حاجة. الله الحمد لله عنده. اسمعي. يلا احمد، اجي لهنا، اجي لهنا، شوف فين ماشي، شوف. اه مسكين pauvre. الله شاف شاف حاسس ماشي طبعا ماشي طبعا. داك الجدار هذاك فين ديك الحجر صعيب باش تدوز من تما، والطريق صعيبه، ولكن شي بنات يعني تحدوا داك الجدار ودازوا. كما كتشوف ما عندك ما تسالى، والله العظيم الا دازوا اكثر من ديك البلاصة اللي هي صعيبه. اذا شوفوا واحد بينهم محشي، شوف شوف ما كيحشم ما كيعرق، يعني في وسط البحر، في وسط كدا الناس كتشوف، زعما عنده وجه قاصح اصاحبي، والله الا لا وجه قاصح. لا لا هادي مشكلة، الله انت لابس خاص، انت باغي فضحتي السيدة صاحبي. كما كتشوف الماء صافي هنا، ها هو خارج، ها جالس زعما ما شاء الله صاحبي. واحد الدلاحه واش بردت ولا باقا؟ باش نهزوها اليوم. شوف هاد الدلاحه طيح علينا بالدلاح من هنايا. وتحية لجميع المشاهدين الكرام، واللي بغى ياكل معنا الدلاح يجي، ولا حق نصيفطوه له، عطيونا العنوان، الحق ديالكم وصلكم. وكاين شي اخوان كيدخلون عندنا كيقولوا لي يعني qualité والو ناقص وهادي. يلا اللي عند المشتركين في هاد القناة هذا ساهموا غير ب 10 دراهم الواحد نشرو شي كاميرا واعرة ونبرعوكم. نعم كيفاش كتشوف الماء صافي المياه، والله الا لا الماء صافي. شوف على منظر، شوف على منظر، شوف منظر. دابا خصني نقطع عندك الضفة الاخرى باش نتصور. حنا جينا لواحد البلاصة عاوتاني هي مزيونه هنايا، وكاين الماء صافي عاوتاني. المهم انا رائع، وانا نقطع عندك الضفة هذيك خصني نضرب شي عومه تما. ها المشاغبين فينو، ها هو كيضرب التنفيحه شتيه. هنا ما كاينش الفندق ياك؟ قبل هنا ما غرقاش. غارق هنا الفندق. لا هنا ما كاينش الفندق.